السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. هذه غيبه كبيرة، عندنا شحال ما تلاقينا ما تشاوفنا ما درت لكم فيديو ولا غير سمحوا لي بزاف بزاف، غير يعني كانوا عندي ظروف vraiment اللي خلوني غبت هكذا على القناة. المهم هنا جيت ندير، كانت عندي جارتي جاية لعندي يعني تزورني وتحب بزاف هذاك المشلوش، دوك تشوفوه هنا. يعني راح لي المقطع، كانوا عندي حبات تاع كيما يقولوا هذوك الفتات ولا كل واحد واش يقول لهم مسمنات، تروليوهم genre تاع حربوش، ومن بعد تحكموا تقطعوهم بالموس باش يجيو هكذا على شكل طولي. درتهم هنايا في القصعه ونحلهم مليح مليح، على خاطر شتو كي تكون هذاك الحربوش مرولي يعني يكونوا لازقين في بعضهم، difficile باش ها شوفوا كيفاش راني نحي فيهم بالحبه بالوحدة بالوحدة، يعني هكذا نبقى نحل فيهم. وراكم تشوفوا بلي راني دايرة اللي هي البرمة راهي déjà تغلي، على خاطر راني راح نفورهم. وهنا نروح ندير لهم شوية تاع ماء الورد، يعني ماشي حاجة كبيرة، شوية برك كيما راكم تشوفوا باش تجي هذيك الريحة برك طيبة فيه. هنا نعدل فيه كما راكم تشوفوا بعقلي بعقلي، يعني هنا خذيت راحتي فيه حتى اني ما درتش التسريع، على خاطر يعني هذا الفيديو كان قصير بزاف يعني حبيت قلت لكم برك نطل عليكم بيه. شوفوا هنايا بعد ما شمختو راني مزلت هكذاك وساعة ساعة ونلقاهم كاينين لي لاصقين، نبقى نحي فيهم يعني. ولا غير قلت لكم غبت عليكم، سمحوا لي بزاف بزاف. ان شاء الله تكونوا يعني كامل بخير، يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. نتمنى ان شاء الله احنا واش نقولوا يا ربي غيثا، يعني خاصتنا بزاف الامطار، خاصتنا يعني هذا الشتاء راكم تشوفوا كيفاه جانا، كاين بلايص اللي فيهم البرد والامطار كامل كامل ما صبتش فيهم. حنا نقولوا يعني يا ربي يعني يحن علينا ويلطف علينا ولا يعني الامطار تصب هكذا باش يعني نحسوا بهذيك الجو تاع الشتاء توحشناه. ولا غير كيما راكم تشوفوا اليوم راني نخدم راني في الكوزينة، غير جو ربيعي واش نحكي لكم، غير تقول رانا في الصيف. هنا شوفوني جبت الكسكاس تاعي وحكمت لايمتهم اكل كيما راكم تشوفوا، ودوك نحطهم يفوروا يعني واحد 10 دقائق حتى ل15 دقيقه. وانا جبت الطاوه تاعي ولا كسرونه حطيت فيها morceau تاع زبدة، انا درت هنايا زبدة ما درتش مارغرين، كل واحد واش يدير. كانت عندي زبدة ستار درتها، ونزيد ندير معاها العسل كيما راكم تشوفوا يعني. وهنايا يعني من الاحسن يكون العسل شوية غالب على الزبدة، على خاطر يعني déjà المسمن ولا هذوك الفتات يكون طايب في الزيت، يعني de préférence مع يعني يكون مزيت، والعسل هي يعني هو يحب يتعسل مليح. هاني شعلت النار ونروح نحط هذيك الطاوه بالعقل راهي يعني تغلي. وهنا ما قلت لكم ما درتش التسريع، يعني ما قطعت، راكم تشوفوا بلي ما قطعت حتى يعني لقطة موالفه نقطع ولا ندير التسريع، اليوم لا لا. شوفوا هنا راهو فار، هو الله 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 يبارك. شوفوا كل منطقة كيفاش يديرها، كاين اللي يفتوه كيما الشخشوخه، وكاين اللي يقطعوه طوليا كما قلت لكم، يديروا هذاك الحربوش ويحكموا يقطعوه سواء بالمقص ولا بالموس حتى يخرجوه كل كيف كيف. راني نحل فيه على خاطر جاني برك شوية سخون يعني، بصح ومن بعد دوك نكمل كلش بيدي كما راكم تشوفوا هنا. يعني سمحوا لي على التصوير، ممكن انه ما كانش مليح مليح التصوير، على خاطر والله غير صدقوني ما على باليش، ما لقيتش هذاك الحامل نتاع يعني الهاتف تاع اللي ما نصور به، ما لقيتوش. alors درتو برك هكذا فوق عفسه وقاعدة غير خايفة نقول يا ربي راهو يعني تخرج برك l'image مليحة. هنا كيما راكم تشوفوا، شوفوا راني نحل فيه بيدي بيدي، الله الله قلت لكم يعني جارتي عندها ما تفرح وصح يعني ولا غير فرحت به. جات طلت عليا يعني ملي رحلت هكذاك ما تلاقيناش انا وياها، وانا كنت قلت لها ارواحي نشوفك، يعني ماذا قالت لي لا نجي، قلت لها ارواحي يعني ما انا ثاني كان ماذا بيا ولا غير توحشت يعني جيراني، خطيت هذيك البلاصة يعني ولا غير توحشتهم بزاف. ويعني وش نحكي لكم، هذه هي. وانا شوفوا كيف هاني رايحة نبدا نسمخ فيه. هكذا تحطوا، نحط برك بالعقل يعني نسي برك باش يدخل مليح هذاك السموغ، على خاطر قد ما يتسمغ مليح قد ما يجي بنين. وكاين اللي يديروا له السكر glace، انا ما كانش عندي يعني وما درتلوش، على خاطر جات البنه تاعو مليحة وجا لاباس عليه، جا هايل. كيما راكم تشوفوا فيا راني نخدم بعقلي، شوفوا واش راني خديت وقتي يعني، ما تقلقتش كامل كامل. انا رحت جبت المكسرات، شوفوا هنا كل واحدة على مقدورها. انا شريت الجوز، اللوز وال pistache و noix de cajou. شنو هنا يكونوا يعني ماشي مالحين، هنا ضروري انهم يكونوا ماشي مالحين هذوك المكسرات. احكموا مسحوهم على خاطر يكونوا مغبرين شوية، حطوهم في فوطه ولا طرشونه، مسحوهم هكذا شوية شوية مليح مليح وصفيوهم، ومن بعد خدموا بيهم. يعني من الاحسن انكم تمسحوهم، على بالكم باللي يكونوا مغبرين ويتمسوا باليدين، وراكم تعرفوا يعني واحد باش ياكل حاجة نظيفة وحاجه يعني مليحة. هنا درتهم كامل كامل مع هذاك السموغ، مع هذاك المشلوش الفتات، وراني نواسي فيه. والهي في تفكرتهم بعد درت، كان عندي زبيب، زبيب رحت شمخته في الماء مغلي يعني حق ما تنفخ، وحطيته فورته ومن بعد حطيته معاهم. شوفوا هنايا في الاخير يعني كيفاش درت التقديم. هنا درتو شوفوا كيفاش جا ما شاء الله، الله يبارك، شهيتكم في الجنة. هنا يعني احنا نقدموه باللبن. هنا حبيت ندير لكم هذا الصغيرة، هذا الطاجين هذا يكون individuel، كيما حنا كيكونوا في الاعراس ولا نكونوا في زعما قهوة هكذا، يكونوا عباد ماشي بزاف، نقدموا لهم كل واحد حقه في هذاك الطبسي individuel. وهذاك الطبسي الكبير يعني كي تحطوه وتحطوا طباسه صغار وتبقاو يرفدوا، كل واحد يرفد على حساب واش يحب ياكل. ونقول لكم ابقوا على خير والى الملتقى ان شاء الله.